السلام عليكم أحبائي، أهلا بكم وسهلا. اليوم جبت لكم وصفة رائعة وسهلة لمعالجة الكحة أو آه، علاج البرد، نزلة البرد الصدرية. فكما كتشوفوا عندي هنا سيداتي، كنظن أن الفيديو تقريبا موضح. فعندنا مكونات طبيعية اللي كنستعملوها وكتكون عندنا في كل بيت. إضافة إلى هاد الوصفة رائعة جدا ومستعملة مجربة مني ومن العائلة. فهي وصفة رائعة، وكنعرفوا أن المكونات ديالها فعالة، مثل الزنجبيل. احنا كنعرفوا الفوائد ديالو، بأن الزنجبيل رائع لمعالجة الشعب و كما كنقولوا القفص الصدري كامل، والشعب والقنوات الصدرية. إلى هنا نبدأ معكم سيداتي المكونات اللي نحتاجهم، بعد نكمل معكم الشروحات. بسم الله. غادي نحتاجو في هاد العلاج الصدري أو الكحة، وحتى على فكرة حتى البحة الصدرية أو النزلة، حتى البحة الحلقية أو النزلة الحلقية. بعض المرات ما كتكونش عندنا كحة، ولكن كتكون عندنا فقط ضربنا البرد في الحلق ديالنا او البلعوم ديالنا كما كنقولوا. وكاين الناس اللي عندهم حساسيه، دغيا كيتغير عليهم الجو او كيتاثر لهم الحلق ديالهم، فكتصير عندهم بحه، ماشي كحه صدريه ولكن كحه جايه من الحلق. كنتمنى تكونوا فهمتوا الشرح ديالي. فبسم الله. إضافة أنيساتي، الناس اللي عندهم أنيساتي وسيداتي، الناس اللي عندهم الكحة مصحوبة بالإنفلونزا، غادي نطلب منهم يضيفوا على هاد المكونات اللي غادي ندير، يضيفوا عليهم الحامض. فبعض المرات كيكون عندنا كحة زائد إنفلونزا، يعني الزكام، الله ينجينا وينجيكم. هادو كيزيدوا الحامض، اما نص حامضه معصره في الكاس، او كنفضل انا يكون الحامض ميبس، او القشره ديال الحامضه او ليمونه طريه. تابعوا معايا سيداتي. نحتاجوا فقط كاس الحليب على حسب الاستعمال ديالكم، هو كاس كبير بحال هكا، كاس كبير. انا كنستعمل فقط حليب عادي او اش تي. الناس اللي داري ريجيم يديروا حليب ريجيم، معليش، او نيدو. عندنا زنجبيل، انا عندي زنجبيل طري، غادي ندير شويه زنجبيل طري، كنفضلوه حتى كيخلي واحد الرائحه وواحد انتعاش في الفم وللمعده. وهاد الوصفه انا كنديرها بالاخص في الليل، بحيث ما كتخرجيش برا باش يضربك البرد او يقيسك البرد عاوتاني والدات ديالنا سخونه. كنعرفوا بان هاد المكونات، الحليب والعسل، كنعرفوا هاد المكونات بانها كدار ملي كيبغي الواحد يدخل الفراش مثلا في الليل او المساء، باش يعرف الانسان راسو ما غاديش يخرج للخارج. المهم غادي نشرح لكم بعض الطريقه. عندنا عسل جبلي، اليوم غادي نستعمل عسل جبلي. انا عندي هنا عسل جبلي مختلط من جميع الاعشاب، شفتيو رائع. الناس اللي ما بغاوش يديروا سكنجبير طري او ما عندهمش في المنزل، ممكن يديروا مطحون زنجبيل كما كتشوفوا. فانا شفت فيديو دي كومونتير كيقولوا بان الزنجبيل مطحون، زنجبيل مطحون هو احسن، هو يعني مفعوله كيكون اكثر من زنجبيل الطري. فلكم الاختيارات على حسب. اذا كانت الكحه قويه ديروا هاد الزنجبيل في الحليب مثلا مطحون. اذا كانت عادي مثلا قليله، كحه بدايه الكحه او يعني كحه او الحلق او كحه الحلق، نطلب منكم ديروا هاد الزنجبيل الطري كما كتشوفوا عندنا هنايا. الناس اللي ما عندهمش عسل جبلي ممكن
يشريو هاد الزمزمي ديال الكاليتوس او يديروه، لا باس، ماشي مشكل. حتى الناس اللي ما عندهمش العسل انا كنفضل باش يستافدوا منه. مهم هو عسل جبلي مفيد، ولكن الناس اللي غادي يديروا العسل عادي مثلا اللي ما غاديش يكون مفعوله قوي، فكنصحهم يكتفيوا فقط بالحليب والزنجبيل. المهم انا كندير مثلا في هذا الزنجبيل اللي كانت كحه مثلا ربع الكميه، ربع الكميه يعني مثلا كما كتشوفوا هذه الكميه عندنا، غادي ندير ربع ديالها الا كانت الكحه قويه. وكنبقى ندير كل ليله كندير هاد الوصفه. انا عندي عده ادويه ديال الكحه، نتمنى ان شاء الله ندير لكم هذا الفيديو وتفرجوا فيه ان شاء الله عن قريب ان شاء الله، ما بعيدش، لانني تقريبا موجده هاد المكونات اللي غادي ندير لكم بهم وصفه ثانيه حتى هي مفيده ورائعه. انا مجرباها وانا ما بقيتش، انا كنأكد لكم ما بقيتش كندير الادويه، كنعالج نفسي فقط بالاعشاب والمكونات الطبيعيه اللي عندي في البيت بالغذاء ديالي. الحمد لله اللي بعد ما كنت كنفضل الادويه بزاف، الحمد لله اكتفيت وقررت بانني ما نستعملش الادويه الا لا قدر الله للحالات الطارئه، يعني الحالات اللي ما يمكنش يتعالجوا. الله ينجينا وينجيكم، نتمنوا خير من الله سبحانه وتعالى. ما نطولش عليكم، غادي نمشي باش نوجد لكم الطريقه والكيفيه. كما قلت لكم كاس الحليب، معلقه عسل، الا كان هذا الزنجبيل مطحون ملعقه صغيره صغيره جدا، اصغر من الصغيره، انا كندير المعلقه اللي كندير بها الاطريه صغيره كاع. الا كان زنجبيل ربع الكميه، الا كان هذا الطري. ابقوا معي فانا غادي نوجد لكم ان شاء الله الفيديو، نوجد لكم ان شاء الله المكونات الطريقه وغادي نرجع معكم. غادي نطيبوا الحليب سيداتي، وغادي نبشروا ربع الكميه ديال الزنجبيل، وبعد ما غادي نطيبوا الحليب غادي نضيفوا ليه ربع الكميه الزنجبيل مع ملعقه عسل. سيداتي ما نطولش عليكم، بعد ما فيضنا الحليب كنضيفوه في الكأس ديالنا هكذا، سهل جدا. فكنضيف بعد ما ضفنا سيداتي زنجبيل هنايا، بعد ما فاض الحليب ودرنا الحليب هنايا ضفنا ليه الزنجبيل كما شفتوا انا دايره بالقشره ديالو. بعد ما سيداتي وجدنا لكم هاد بعد ما طيبنا الحليب وحكينا الزنجبيل ودرناه في الحليب الساخن، ضفنا ليه معلقه العسل الجبلي، و كنوريكم مرحله نهائيه. يفضل يشرب ساخن، ونقدموه للمريض بالشفاء والصحة والعافية إن شاء الله. كنتمنى نكون فدتكم بهذا المحتوى. إلى عجبكم محتوى الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وتابوناو وشير، تبارطاجيو الفيديو للأصدقاء ديالكم والأحباب، ولما لا أي تعليقات غادي نجاوبكم عليهم إن شاء الله. شكرا لكم على المتابعة، نتمنى الفيديو ديالي يكون كيضمن المحتوى اللي يفيدكم، وشكرا سيداتي، مع السلامة، باي باي.